السلام عليكم. كنتي كتقرا في ال deuxième bac وكتعاني من شي حاجة سميتها ال SVT. انا الاستاذ محمد بن عبدو، استاذ مادة ال SVT، جيت باش نقول لك هذا العام هذا ان شاء الله كون مرتاح، غادي نكون معك طيلة الموسم الدراسي بشرح سلس ومبسط لمادة ال SVT اللي غادي نقدم لك فيها الشرح ديال le cours كامل من A jusqu'à Z. غادي نعطيك ملخصات، اضافه الى ان نخدموا تمارين تطبيقية وامتحانات وطنيه، اضافه الى امتحانات تجريبية اللي غادي تخليك ان شاء الله سبحانه وتعالى تجيب نقاط متميزة بزاف وتكون من الاوائل في القسم ديالك. Donc شباب، اشنو هي la consommation de la matière organique؟ La consommation، c'est-à-dire استهلاك، c'est-à-dire consommation de la matière organique. شنو استهلاك؟ اش استهلاك la matière organique؟ Donc اول حاجة غادي نشرحوا شنو هي la matière organique. Donc اش كنقصدوا ب la matière organique في ال SVT؟ شباب، la matière organique en général هي واحد la matière qui se compose en trois atomes. كنلقاو فيها ثلاثة ديال les atomes وليدات اللي يعطيكم الرضا. كنلقاو فيها الكربون، كنلقاو فيها الهيدروجين، وكنلقاو فيها كذلك الاكسجين. هادو هما les composants de la matière organique، هادو les composants essentiels. صافي، la matière organique في ال SVT اللي يعطيكم الرضا، في ال SVT هي ثلاثة ديال الحوايج. اش هما؟ les glucides اللي هما السكريات، وعندنا اش؟ les lipides اللي هما الدهنيات، او les protides اللي هما البروتينات. Donc هادو هما trois les composants ديال la matière organique: les glucides، les lipides et les protides. ولكن حنا شنو عندنا في le cours ديالنا؟ عندنا la consommation de la matière organique et le flux d'énergie، c'est-à-dire la production de l'énergie. Donc شكون هما اللي عندهم علاقة ب l'énergie؟ هما les glucides et les lipides. Par contre، les protides، ce sont des matières اش؟ bâtisseurs، يعني كيعطيونا اش؟ les organes، كيعطيونا les muscles. هادو كنستعملوهم في le cas واحدة اخرى. Donc les glucides et les lipides، الشباب، les glucides، ce sont des aliments énergétiques، و les lipides هما énergétiques، mais l'énergie qui est fournie par les glucides كتكون rapide. Par contre، l'énergie qui est fournie par les lipides اللي كتكون اش؟ lente. يعني هاد l'énergie سريعة وهاد l'énergie كي كتكون بطيئه. صافي، donc نعطيكم السر، غنمشيو نختاروا في les glucides. Les glucides واش غنهضر عليهم كاملة استاذ؟ لا، غادي نختاروا بالضبط واحد السكر اللي هو الا جا سولني الاستاذ شكون هو la matière organique، غادي نجاوبو، غنقول له راه parmi les glucides غنختار لك سكر واحد اللي هو le glucose. واخا، شنو هو le glucose؟ اشنو هو le glucose الشباب؟ بعدا اول حاجة la formule chimique ديالو هي C6 H12 O6، C6 H12 O6. هذا هو la molécule de glucose. شنو هو ال définition ديالو؟ ال définition ديالو، c'est un sucre simple، c'est un sucre simple. شنو في هذا ال sucre simple الشباب؟ Riche en énergie، riche en énergie، يعني واحد السكر بسيط ولكن فيه هاد l'énergie. Donc شنو هي هاد l'énergie؟ نعطيكم هاد l'énergie بكل بساطه، هي واحد la molécule de l'ATP، هي واحد la molécule de l'ATP. Donc اللي يعطيكم السر، في هذا ال cours ديالنا وصلنا عند واحد القضيه. شنو هي؟ هي اش؟ اننا غادي ن consommer واحد la matière organique اللي هي ال glucose pour produire واحد la matière اللي هي l'ATP، واحد l'énergie اللي هي l'ATP. Donc شنو غادي نديرو في le cours ديالنا؟ نعطيكم السر، غن consommer le glucose pour produire l'énergie. يعني على من طالع le cours ديالنا كامل؟ Comment se transforme le glucose en ATP. يعطيكم الرضا، وهذا الشيء اللي غادي نشوفه ان شاء الله في الفيديو الجاي.